المجرة عانقت سطح الكواكب، والقمر عانق تضاريس الجبال. بالفرح كلا يهني فرض واجب، عد ما هبت رياحين التلال. بالخطوبة والسعادة قال كاتب، ألف مبروك يا عدي خير الرجال. خطبتك تفرح فؤادي جيد واثب، عشت متربع على صم العوال. بعد ما ناضلت والعالم مسارب، فزت بالفرحة مع الشخص الحلال. أنت ناجح بعد ما قد كنت راسب، قد فتحت اليوم بالخطبة مجال. افتهل لا تفكر لا تعاتب، بإذن ربي باتحقق للمنال. صح قد وضع البلد والشعب خارب، بس وضعك يا عدي ما له مثال. باتخذ لك من فرح قلبك تجارب، والسعادة والفرح في كل حال، والسعادة والفرح في كل حال. يا عدي جيناك في الوقت المناسب، بالتهاني يا قمرنا والهلال. كيف ما نفرح وأنت اليوم خاطب، شعبنا فارح جنوبه والشمال فارح شبوه علشانك ومارب والقريشي وهالخولان الطيار. باركوا له بالخطوبة يا حبايب، شاركوا حفل ابن حيا يا رجال، حققوا له لا طلب كل المطالب، سجلوا لهم وانشروا أروع مقال. قال دارس قلتها من قلب راغب، يا عدي مبروك لكم السيل سال. صح عاد النجم حقك شبه غايب، بس بايأتيك مهما الليل طال. من خطب حقق بداية المكاسب، واقترب يوم الفرح والاحتفال. طالما أصبحت في أعلى المراتب، باتحقق يا عدي حتى المحال. من جلس يوم الخطوبة شخص عازب، يجتمع يوم العرس أم العيال. نهنئ ونبارك للأخ عدي يحيى سعد قريش بمناسبة الخطوبة وقرب الزفاف، فألف ألف ألف مبروك. التهنئة مقدمة من الوالد يحيى قريش وأكرم قريش ومحمد قريش وعبد الرحمن قريش والصديق الغالي موسى قريش، وكما هي مني أنا أخوك الشاعر دارس محسن.